هذه هي الشجرة، أقدم شجرة تاع acajou في ال Nordeste. هذه هي الشجرة تبدا منا، هذه هي الشجرة تبدا منا، تشوفوا هاي الشجرة تبدا من، وهادو كاع الأغصان تاعها، هادو كاع أغصان تاعها، راكم تشوفوا أغصان تاعها، هاي طلقت روحها كاع، ها طلقت كاع. هذه هي الشجرة، هذه هي الشجرة منا. عندك شرايط طالقة، هذه كاع شجرة وحدة طالقة، كاينة شجرة راهي لهيها تاني. هاي هنا دايرين هذه ديكور acajou، اما دايرينها بالبلاستيك. واو، هذه شجرة وحدة، هذه شجرة وحدة راهي طالقة كاع هادو أغصان تاعها، هادو كاع أغصان تاعها، ها مولا هذه شجرة وحدة طالقة كاع أغصان تاعها تحت في الأرض، هاي راه طالقتهم كاع، ها ولا يبدا منا ويدور ويروح يعاود واحد آخر ملهيها تاني ويروح، ها بعد يطلع الشجرة غصن يطلع. هذه كاع شجرة وحدة، هاني شوف راكم تشوفوا فيها، هاي لا شجرة طلقة كاع، هذه شجرة وحدة سبحان الله، شجرة وحدة طلقة كاع هادو كاع طلقتهم شجرة وحدة. أقدم شجرة تاع acajou في ال Nordeste، راهي طالقة أغصان تاعها يتمشوا في الأرض، هما يتمشوا كاع في الأرض. داك نزيد كاين بزاف بالك اللي ما مش فاهمين كيفاش الشجرة وحدة، كاين بزاف اللي يقول لك كيفاش الشجرة وحدة تطلق كاع كيما هاك. شوف الشجرة كانت لهيها، الشجرة كانت لهيها الجذع تاع الشجرة كاع وين نابت لهيها، وهادو كاع طالقتهم مع الأرض، ها مولا طالقتهم، ها مولا يتمشوا كاع هنايا، ها مولا طالقتهم كاع مع الأرض. هاك تشوف، راكم تشوفوا فيهم، ها مولا رايحين كاع منا، ها هو رايح منا ولا شجرة، ومن بعد كاين وخرج منه واحد آخر، ها ولا خرج منه واحد آخر راح ملهيها ولا شجرة ملهيه تاني، وهذا ها مولا هنا تاني. شوف هذا راه جا واحد ملهيها من الشجرة هذه، وهنا تفرعوا منه هذا واحد زوج ثلاثة، ها مولا راح، راكم تشوف كيفاش راه رايح، راه رايح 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 لهيها، طلع كيفاش طلع الشجرة منا، ها مولا راكم تشوفوا فيهم هادو شجرة وحدة، هذه شجرة وحدة راهي منتشرة كاع كيما هاك، هذه شجرة وحدة، شجرة وحدة، ماناش نقولوا غابة، هذه شجرة وحدة. كاين بزاف اللي شوف داك نزيد نوريكم هنا، ها ولا خارج من تحت هادو راهم دايرين باش نحنا نتمشوا فيها parce que ما تقدش تدخل، ها ولا راكم تشوفوا فيها، ها ولا جاي هنا تفرعوا منه، ها ولا بدا يطلع الشجرة، ها ولا طلع هنا ولا شجرة normal، هذا طلع راكم تشوفوا فيه هنا طلع، ومن بعد تفرع منه واحد اخر، ها راه خرج من هي، ها راه كيما هذيك اللي هي، ها راه وين واحد كمل وزوج طلعوا، زوج طلعوا ولاو شجرة، وها ولا هذا تاني، ها ولا رايح كمل حتى للهيها، خرجوا منه زوج وزاد كمل واحد من هي. مانيش عارف نقد ما دايرين، مش عارف قال لك مش عارف تقد تدخل ولا ما تقدش. شوف هذه كاع شجرة وحده سبحان الله، هذه شجرة وحده. شوف هنا تشوف غاية، هنا تشوف غاية كيفاش راهم جايين. ها ولا هذا كيما نقولوا حنا غصن، هذا غصن تاع الشجرة. ها ولا الغصن تاع الشجرة رايح كاع مع الارض، ها راه رايح حتى خرج في الطريق من هنا، ها راه خرج من هنا كاع. ها هذه شجرة وحده، سبحان الله، شجرة وحده. هنا نزيد باش نزيد نبين لكم كي راه جاي من الشجرة اللي ملهي. ها هو لا، شوف، راكم تشوف كيفاش جاي. ها هو لا يخرج، ها واحد يكمل، هذا قطعوه. ها تبع معايا مليح، اللي هي دار واحد اطلع ولا الشجرة normal، غصن طلع واحد، زوج كملوا. ها ولا واحد كمل، ها ولا مكمل واحد هنايا، راكم تشوفوا راه مكمل. ها هو لا، ها هو نخرج، راك تشوف وين خرج؟ خرج هنا. ها ولا كي طلع هنا، طلع ولا شجره، والاخر كمل. ها راه مكمل، الاخر راه مكمل لهيها. واحد طلع هنا ولا شجره، والاخر كمل حتى راه لهيه. هذه داك من بعد نسقسي شحال عندها من عام، parce que قال لك عندي بزاف. هذه اكبر، كاينه شجرة لهيه وكاينه هذه هنا ثاني. ها هذا هنا، ها شو كيتفرعوا منها، سبحان الله العظيم، تفرعوا منها. واو، هنا قال لك تعمل تخرج. هاي هذه الشجرة سبحان الله، شوف شيطان، شوف هنا عندك هادو اغصان تاعها. شجرة ها هي، لا هاي النبت هنا. هذه داك نزيد هنا نبين لكم غاية، نبداها لكم من هاد الشجره. شوف هذه شجره، ها راكم تشوفوا فيه، ها مالا شجره، ها راهم العروق تاعها. هذه هي شجره، راكم تشوفوا فيها طلعت، ها هي لا هذه شجره، ها هي. بصح اللي هي عندك شراي طالقه لهيه، راهي طالقه قريب واحد 60 متر ولا 70 متر، راهي خرجت كاع للطريق من هيها تاع اغصان تاعها. ها ما هذه شجره، سيبداو الناس يدخلوا. مزيان دخلت بكري انا باش شوف، راكم تشوفوا فيها. ها هي شجره، راك تشوف شجره، بصح عندك الاغصان تاعها حتى وراهم رايحين، راهم قريب 70 متر. هذا غصن، ها هو طاقات من هنا باين. هذه شجرة وحده تطلق، راهي طالقه، سبحان الله. انا دخت تاع الشجره، راهي طالقه بزاف اغصان، ما تنجمش تعرف parce que شوف حتى اروح. هاي انا هذه ماشي غير هو زايد مكمل ورايح. Muito bem, você foi direitinho. قريب 70 متر ولا 80. ها هنايا، ها هو دار acajou، acajou. حنا ما يوصلناش les fruits، حنا يوصلنا غير هذا ناكلوه غالي عندنا حنا. هنا تاكل les fruits و même temps تاكل acajou، تاكل الفرويته وتاكل هذاك المكسرات تاعه. ايوا ها شوف هذه، ها الشجرة اي طاقة كاع اغصان تاعها acajou. ها شوف سبحان الله، سبحان الله، شجرة عندك هذه شجرة، شوف شوف شجرة. هادو على حسب ما راني كان 1 2 1 2 3 4، هادو كاع اللي صورتهم انا ربع الزجر، ربع الزجر راهم طالقين كاع هاد طالقين كاع هاد العروق وهاد الاغصان تاعهم. شوف راني زدت سقسيت وقالوا لي الشجرة هذه كاع كم تشوفوا فيها، هذه شجرة وحده، هذه كاع شجرة وحده كاع اللي هي دايرتها. هذا اللي تمشيت فيه واللي وريتها لكم، وهذا اللي راكم طالقاته كاع شجرة وحده في الوسط طالقه كاع هادو. parce que انا زدت سقسيت قلت لهم بلي كاين وحدين زعما هكا، انا زعما قلت بالك شجر واحد اخرين، قالوا لي non هادو كاع خرجوا منها. هي كي طلقت هنا، كي طلقت كيما هكا بداو يخرجوا منها. هاي انا بدات تخرج هذه شجرة وحده طالقه كاع الغابة. سبحان الله، شجرة وحده باش تعرف بلي شجرة تاع acajou، هذه شجرة تاع acajou. هاي انا طالقه كاع. شوف. هذيك شاي طاقة ولا شاي طاقه؟ راهي هذه الشجرة واحده، ال superficie تاعها. داك من بعد نسقسي، parce que دوك يزيدوا نسقسي يعطوني معلومه. Superficie. Oi, bom dia, tudo bem? Essa é uma árvore. Sim. Ok, uma árvore. Quanto superficie todo? 9 mil metros quadrados. 9 mil metros Isso, quadrados? Uau! E ele tem aproximadamente 133 anos. Quanto? 133 anos. 133 anos. Isso. Uau! E ainda produz de novembro a janeiro. واو، bem bem grande. واو، راني سقسيتها، قالت لي شجرة وحده superficie تاعها كاع، المساحة تاعها اللي طلقتها 900. هادو هنا الاغصان تاعها طلقتهم برا، دايرين لها كاميرات وكاع باه ما يقطعوها. واو، ها هذه شجرة وحدة كاع، هذه كاع لك تشوني تمشى معاها شجرة وحدة. واو، هذه شجرة واحدة مازال ما كملتهاش، راني نتمشى معاها 4 زنق.